تخيل تبقى كسبان بطل اوروبا في كاس العالم وتخرج عشان بس انت زعلتهم. طب ايه يخلي جمهور منتخب يصفر على منتخبه وهو كسبان وهيصعد؟ تعال اخدك معايا اسبانيا سنة 82 وفعاليات كاس العالم. المنتخب الجزائري بيحقق حلم كبير قوي وبيتأهل لكاس العالم لأول مرة في تاريخه، ولكن طبعا عشان احنا عارفين حظنا كعرب بيقع في مجموعة صعبة قوي، مجموعة فيها ألمانيا الغربية، النمسا وتشيلي. ماتش الافتتاح للمنتخب الجزائري هيلاعب فيه ألمانيا الغربية، المفترض ان هو اقوى فريق في المجموعة. ماتش الجزائر وألمانيا بيبدأ بدري شوية عن ميعاده، بيبدأ بتصريحات مستفزة للاعيبة المنتخب الألماني. رومينيجي بيصرح وبيقول انا هجيب اجوان كتير جدا في المنتخب الجزائري وههدي جون لمراتي وجون للكلب بتاعي. ماتيوس بيقول لك انا هجيب الجون الثامن في المنتخب الجزائري. ديرفال مدرب منتخب المانيا، ويا رب اكون بنطق اسمه صح طبعا، بيقول لك انا لو خسرت من الجزائر اخد اول قطر وارجع على المانيا عدل. وفي 16 يونيو 82 بتبدا المباراه. طبعا كله متوقع نتيجه تقيله جدا على المنتخب الجزائري، والمنتخب الالماني هيبقى في فسحه. يبدا الماتش وعلى عكس كل المتوقع الماتش سجال، والماتش رايح جاي بين المنتخب الالماني والمنتخب الجزائري. الجزائر بتحاول وبتهدد والمنتخب الألماني بيحاول وبيهدد، وبيخلص الشوط الأول بالتعادل السلبي 0-0. يبدأ الشوط الثاني وضغط رهيب من المنتخب الجزائري، ويسجل رابح ماجر الهدف الأول للمنتخب الجزائري. لعيبة المنتخب الألماني تقول لك الله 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 جابوا فينا جون، يعني احنا قاعدين نصرح ونقول ونعيد ونزيد وفي الآخر هنخسر. ضغط من المنتخب الألماني ويسجلوا التعادل، عكس أي منتخب وتفكير أي مدرب يقول لك بس 1-1 يا باشا، أمن ودافع وزي الفل كده واطلع بتعادل قدام المنتخب الالماني. لكن ده ما كانش قرار مدرب الجزائر ولا لعيبه منتخب الجزائر. ضغط من المنتخب الجزائري، وبلومي بيضيف الهدف الثاني للمنتخب الجزائري، ويخلص الماتش بفوز منتخب الجزائر 2-1 على منتخب المانيا. الالمان بقى شكلهم وحش قوي بصراحه، وهيشيلوا الموضوع ده جوه في قلبهم قوي، وهتعرف ليه كمان شويه. هتقول لي انت جاي تحكي لي عامل فيديو بتاعه وتصور عشان تيجي تحكي لي ان الجزائر كسبت المانيا 2-1؟ اقول لك لا، مش دي المشكله. طبعا ده حدث كبير جدا. المنتخب الجزائري اول مره يشارك في كاس العالم، اول مره فريق عربي او منتخب افريقي يفوز على منتخب اوروبي في كاس العالم، ولكن برضه مش ده الحدث. الماتش الثاني في المجموعه كان بين تشيلي والنمسا، والنمسا بتكسب تشيلي بكل سهوله. الجوله الثانيه النمسا والجزائر، للاسف الجزائر بتخسر 2-0 من النمسا، والمنتخب الالماني بيكسب بسهوله جدا تشيلي. نوصل للجوله الاخيره وترتيب المجموعه كالاتي: المنتخب النمساوي في الصداره ب4 نقط، المنتخب الالماني والمنتخب الجزائري تاني وتالت برصيد نقطتين. تقول لي الله، 4 نقط ونقطتين، هو مش النمسا كسب ماتشين والجزائر كسب ماتش ايه ده؟ اقول لك ان في الفترة دي كان الفوز بنقطتين بس مش ب3. طيب يا سيدي، نوصل للجولة الأخيرة ومباراة المنتخب الجزائري والمنتخب التشيلي، وطبعا ماتش سهل للمنتخب الجزائري. وفعلا المنتخب الجزائري في الشوط الاول بيجيب 3 اجوان وبيضمن بنسبه كبيره قوي صعوده للدور الثاني. ولكن ما تفهمش بقى الشوط الثاني اللي حصل، تراخي من المنتخب الجزائري، خوف، توتر، ما تفهمش يعني. برضه اول مشاركه وما فيش خبرات للعيبه. المنتخب الجزائري بيجي فيه جونين وبيخلص الماتش الحمد لله فوز الجزائر 3-2 على المنتخب التشيلي، وبكده رصيد الجزائر بقى 4 نقط. ولكن احنا منتظرين الماتش الاخير بين المانيا والنمسا، واللي هيكون فيصل في تحديد المتاهلين من المجموعه. بعد ما منتخب المانيا ومنتخب النمسا عرفوا نتيجه ماتش الجزائر، عرفوا ان فوز المانيا على النمسا 1-0 يكفي لصعود المنتخبين، وان هم يطلعوا الجزائر بره اللعبه. وفعلا يبدا ماتش المانيا والنمسا، وفي الدقيقه 10 المنتخب الالماني بيسجل الهدف الاول، وبعدها تبدا المسرحيه. بساط في نص الملعب، لعيبه مش عايزه تلعب، مفيش هجمات، مفيش كوره، مفيش ماتش. هم جابوا الجون واتفقوا على الماتش ان هو يخلص 1-0 ويعدوا 80 دقيقه تضييع وقت. الجمهور اللي موجود في الاستاد بيصفر على المنتخبين. الماتش فعلا بيخلص 1-0 والمانيا والنمسا بيصعدوا، والاعلام الالماني وصف اللي حصل ده بالعار وسموها فضيحه خيخون. الالمان اللي شايفين نفسهم فوق الكل ما استحملوش ان هم يتهانوا من المنتخب الجزائري في الماتش الاولاني، وحبوا يدبروا المؤامره ويتفقوا مع منتخب النمسا ان هم يخرجوا المنتخب الجزائري بره كاس العالم. وفعلا المنتخب الجزائري خرج بره كاس العالم، ولكن كسب احترام الجميع. ومش زي ما بنقول كل مره بقى ان احنا اداء مشرف وكسبنا احترام العالم وكده، لا، فعلا المنتخب الجزائري كسب احترام العالم. المنتخب الجزائري قدم تظلم للفيفا، ولكن طبعا الفيفا زي ما احنا عارفين هم بيقولوا فير بلاي ولكن ما بيطبقوهوش. ومن بعد الواقعه دي ومن بعد الفضيحه دي، الفيفا قرر ان هو يغير القانون، وان الجوله الاخيره في اي مسابقات تكون الماتشات في نفس الميعاد تجنبا للتلاعب بالنتائج. بس يا سيدي، هي دي كانت قصتنا النهارده، واتمنى اعرف رايكم، لان في جزء بيقول ان هي فعلا كانت فضيحه وان دي حاجه ما تنفعش، جزء تاني بيقول لك احنا احرار، احنا استغلينا ان الجزائر
كسبت 3-2 بس، واتفقنا مع المنتخب التاني ان احنا نصعد. عايز اعرف رايكم وحابين تسمعوا قصص ايه تاني، ولو عجبتك القصه ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.